يا حسن، ربي يقول ايه؟ قال كده يا حسن، والنبي ما تزعلي يا خالة. هتجدع من حسن برضه؟ بس برضك ما قلتليش يا خالة، مالك صحي بتاكلي على اخر زادك كبير؟ اه ايه المجرات عليها النهارده؟ طب انا خلصت وقتها. لا لا خليك يا خالة كملي وقتك، منزلوا معاك يلا. وكان على صنيع احنا بنكون شلوها بعدين، خليك يا خالة. انا هودي الصبي واعمل لكم الشاي واعوض لكم طوال. ليه بس يا خالة بخيت؟ ده حتى ساعة الحظ ما تتعوضش. ايوه عندينا هنا ساعة الضحك، بنقولوا ربنا يجعله خير يا رب. ابو الجهاز يبقوا فكون. يا نهار اسود يا نهار اسود، شوف لي فرغه لي وخليه يجمع الغفر كلهم ويسبقني على هنا. حاضر يا عم. يا خبر اسود، يا خبر اسود، يا خبر اسود. يا خالة السلام عليكم. هو في ايه ابو العلا؟ السلام عليكم. في ايه؟ بيقولوا فضلون ولد ابن ناري تخوه العيال فرتك ادلوه. مين اللي عمل كده؟ ولاد منصور كانوا كبسينه وهو معوض من المركز، هو ولده كان فاكر نفسه يروح من ربنا فين، يمهل ولا يهمل. فضلون ابن ناري تخوه. عايز اكبر صوات في النجع كله، عايز مشايخ من اللي هيجروا في الاذاعه تجيبوهم من البندر، عايز صوان هريدي وهمام تتحدث عنه الناس سنين طويله. ارتاحوا ارتاحوا يا ولاد اخوي. شايفونا يا خي؟ شايفونا اهو؟ حد يروح يجيب الحكيم، حد يروح يجيب الحكيم. امسح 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 امسح. سيدنا لا ابو القاسم. ابو القاسم ادعوا له. ربنا يشفيه، ربنا يشفيه يا رب. ربنا رب. وين الحكيم؟ اسعفونا يا خالي. ابو القاسم انطخ. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام. ايه اللي حصل لسيدنا؟ مش سيدنا يا فندي، ولد ابو القاسم انطخ. ادعي له يا ولدي. خليك معانا يا ولدي، خليك معانا يا ابو القاسم، خليك معانا يا ولدي. سامحني يا ابوي. سامحك على ايه يا ولدي؟ اسامحك على ايه؟ انا السبب يا ولدي، انا السبب. اوعك تكون زعلان مني يا ابوي. ما تقولش كده يا ولدي، ما تقولش كده يا ابو القاسم، ما تقولش كده يا ولدي، ما تقولش كده. مش محتاج اوصيك يا ابوي على نجاتي. حطها في عينيك التنين. كان لسه طوعك واتجوز واجيب لك الوقت، بس ما قدرتش اظلمها يا ابوي، ما قدرتش اظلمها. اسكت يا ولدي، اسكت يا ولدي، اسكت وريح نفسك. الحكيم جاي يدلوك. حطيه باذن الله يا ولدي، حطيه حطيه وتبقى زين. الا الظلم يا ابوي، الا الظلم. اسكت يا ولدي، اسكت يا ولدي. احب على يدك تسكت يا ولدي، واحد علي اريحك.
من هنا ورايح اريحك بقيه عمري يا ولدي كله. ما تبكيش يا نجات، ما تبكيش يا حبيبتي، انا عشت طول عمري عشان اريحك واريحكم كلكم. حاضر يا خي حاضر، تقوم لنا بالسلامه بس ما تسيبنيش يا حبيبي، انا ماليش غيرك في الدنيا دي يا حبيبي. فين جمعة؟ فين اخواتي البنات؟ انا عايشكم كلكم حوالي. احنا جنبك جنبك يا اخوان. خد بالك من ابوك يا جمعة، خد بالك من ابوك. انا عايزك تربي ولدك زين، ربيه على الحق، ما تربوش على الجوه يا جحش. ولدك حرام منهولك، ربيه زي ما انت عاوز. اسكتوا بالسلامة، ابو على يدك سامحني يا اخوي. راضي عني يا ابوي؟ انا عمري ما رضيت عن حد يا ولد، زي ما انا راضي عنيك. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله. انقسم انقسم. سمعت يا عمدة؟ لا اله الا الله. سمعت يا فندم؟ لا. ابو القاسم مات يا احمد جويش؟ لا اله الا الله. ابو القاسم مات يا بلد؟ اعقل اعقل يا سي جمعه، اعقل. اللي اتقتل مش اخوكوا بس، اللي اتقتل زينه رجال النجعه كله، اللي اتقتل ابو القاسم ولدي. ما عاوزين يخسروك انت كمان. اخويا احمد جويش، ابو القاسم مات، عمري ما حتموتش. اللي ما كنت تاني النهارده قبل بكره هتاخد بطارك، وهناخد بطارنا، النجع كله هياخد بطاره. بس الصبر يا ولدي، الصبر لما سيبنا. لا اله الا الله. ايه يا ابو العلا، انت اللي بتبكي على واد فضلون؟ ذنبه ايه؟ ذنبه ايه ابو القاسم يموت؟ الدنيا دي عجيبة، اموتش فيها غير الزين. يا ريتني انا اللي كنت اتخيط مكانه، يا ريتني انا اللي كنت اتخيط مكانه. لا حول ولا قوة الا بالله. عدل ربنا جه يما، عدل ربنا جه. ربنا وجع قلب فضلون على ولده زي ما وجع لنا قلبنا على اخوي. ابو القاسم ملهوش ذنب يا بنتي، الطيبين بيروحوا يا بنتي، بيروحوا بدري، بيهملونا ويروحوا. آه يا ولدي. خلاص يا والقاسم، أنا حريحك يا ولدي، أعمل كل اللي أنت عاوزه. كان على الجواز زي ما انت عاوز يا ولدي، بلاش تجي هو زعلان جاي. وان كان على جمعة، انت عارف يا ولدي قد ايه هو طايش، بس برضك قسما بالله العظيم لخليه يروح لمسعد وشايل الكفن. يا تقتله يا تقبل الكفن. راضي بيه يا ولدي؟ عاوز حاجة تانية يا ابو القاسم؟
وجهها سم. رد عليها يا ولدي، رد عليها، الله يرضى عنك يا ابو القاسم، ما تحرقش قلبي يا ولدي. رد عليها، رد عليها يا ابو القاسم، ما تعملش فيك دي على اخر العمر يا ولدي. ابو القاسم رد عليا يا ولدي، رد عليا.